ازيكم عاملين ايه يا امارات؟ رجعت لكم فيديو جديد، بس النهارده بقى الفيديو مختلف شويه. ماشي. رجعت لكم بحاجه جديده حلوه كده، سهره بما اننا سهرانين وجعانين. طبعا الصيف ما بيحبش الاكلات التقيله، الصيف بيحب الاكلات الخفيفه، واظن انتوا عارفين كده. الصيف بيحب السندوتشات، لان السندوتشات سهله وسريعه وبسيطه كده، وما بتاخدش وقت كتير في المطبخ بقى غير الطبيخ والحاجات الكتير دي. المهم يلا بينا نبدا فيديو النهارده عشان ما ارغيش عليكم كتير. قبل ما نبدا الفيديو طبعا ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل فيديو جديد انا بنزله. يلا بينا نبدا فيديو النهارده. اول حاجه عملتها حمرت بطاطس. انا جات لي يا جماعه فكره حلوه قوي في البطاطس دي وعملتها فيها. بنقع البطاطس في ميه بملح ببهارات كده، وعايزين تحطوا عليها خل وليمون بتاخد الطعم. انا نقعتها ساعه. ماشي. ولما بشيلها من الميه وبحطها في الزيت بتطلع ناشفه قوي ومقرمشه. والله يا جماعه احلى من البطاطس بتاعت بره. بعد كده بقى ماما كانت مخلله خيار مخلل في البيت، فجبت خيار مخلل وقطعته. بصوا السندوتشات دي برضو بتحب الخيار المخلل اكتر حاجه، يعني باقي مخلل مش بيبقى حلو قد كده معاها يعني بصراحه. على ما بقيت البطاطس تتحمر بقى هبدا اجهز الصوص بتاعي اللي انا بعمله على طول. اي صوص عندكم بقى انتوا بتحطوه. اول حاجه حطيت الريزو صوص، وتاني حاجه الصوص الباربيكيو. تالت حاجه حطيت دبس رمان بيدي طعم حلو قوي قوي قوي. وسويت شيلي، السويت شيلي بتاع جود فرانس حلوه قوي على فكره يا جماعه. جود فرانس مش مقاطعه، مش انا كنت مفكراه الاول مقاطعه وهو مش مقاطعه. لوث بقى كله دول في بعض. جبت بقى العيش السوري. انا بحب العيش السوري قوي، انا ما باكلش العيش زي ما انتوا اكيد عرفتوا. كل فيديو لازم افكركم ان انا ما بحبش العيش بتاع الطابونه العاديه دي، عشان انا قلت لكم قبل كده انه بيبقى فيه ايه. حطيت بقى اول حاجه كده صوص الشيدر ده. صوص الشيدر ده انا مصوره لكم فيديو. بتهيألي ممكن ينزل لكم قبل ده، مش عارفه هينزل شورتس او فيديو عادي، بس هيبقى قصير قوي يعني. هوريكم في شويه حاجات انا جبتها يعني. الصوص ده بتاع هي شركه اسمها ريفال بتهيألي. لقيت منها انواع جبن كتير قوي وطلع طعمها حلو. انا كنت جايبه الصوص خايفه لا يطلع طعمه وحش، بس بجد طلع طعمه حلو قوي. بعد كده بقى حطيت البطاطس. بعد كده بقى هحط الخيار المخلل اللي احنا كنا لسه مقطعينه مع بعض من شويه. انا عايزه اقول لكم بحاجه بجد والله، مخلل الخيار اللي في البيت اكتر مخلل بحبه في البيت، وما بحبهوش من بره، لاني دايما بشوفه بره مهري وما بيبقاش طعمه حلو. بعد كده بقى هجهز مجموعة الصوصات اللي احنا جهزناها مع بعض. انا كنت بحط الصوص الاول قبل الصوص الشيدر، بس يعني لو مش بحط صوص شيدر بحط الصوص ده تحت بفرده الاول. بس انا المرة دي عشان حطيت صوص الشيدر ده حطيت الصوص فوق. جهزت تاني سندوتش بقى، بس حطيت عليه من فوق الهوت صوص بتاع الذره ده يا جماعه. طلع طعمه برضو حلو قوي. انا كنت جايبه بتاع سائغ، اسمه سائغ بتهيألي. بس بجد طلع طعمه مش حلو خالص، مش حاسه هوت صوص ولا اصلا، ولا هو حامي قوي، ده فيه نسبه شطه بسيطه كده. انما اللي هو بتاع الذره ده طلع حلو قوي. جبت بقى الطاسه التيفال بتاعتي وحطيت فيها زيت بتاعتي بتاعت ماما. حطيت فيها زيت، ما حطيتش كتير قوي يعني. قلبته بقى كده على الناحيه التانية، هو يا دوب ياخد بس وش بسيط كده ويحمر، بيبقى فل الفل. خلصت بقى وده شكله في الاخر. قلت بقى ارش عليه هوت صوص من فوق، هو ده الهوت صوص اللي بقولك عليه. ان شاء الله باذن الله هنزل لكم فيديو المشتريات. المهم يعني ختمناه بقى بجد يا جماعه، طلع طعمه حلو قوي قوي قوي، تسلم ايدي طبعا. نختم بقى الفيديو بتاع النهارده بحاجه تهوي على قلبنا كده في الحر اللي احنا فيه ده. ليمون بالنعناع. هو السندوتشات السوري دي جنبها عصير ليمون بالنعناع وبس كده. يبقى ده فيديو النهارده، ويا رب يكون الفيديو عجبكم. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل فيديو جديد انا بنزله. بس ده كان فيديو النهارده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.